Alors, bismillah, dans l'exercice, il existe deux lignées de la caille japonaise. Les oiseaux à plumage tacheté, noir-brun. يعني كيكون عندهم plumage ديالهم les plumes ديالهم فيهم des taches noir ou brun. Et lignée à plumage tacheté rouge-jaune. كيكون عندها la couleur rouge-jaune. Donc, on a deux phénotypes différents. Pour déterminer la cause de la différence de couleur du plumage chez la caille japonaise, des études ont été menées sur deux allèles du gène MC1R. Un allèle normal codant la synthèse des pigments de mélanine. Donc, l'allèle normal, il code pour la synthèse des pigments. Pigments, il y a ces bras, il y a une moulouine, smitul E-mélanine. Responsable du plumage tacheté noir-brun. يعني دابا هاد البيغمون E-mélanine هو اللي كيعطينا هاد la couleur noir-brun. Et un allèle muté codant la synthèse des pigments de phéomélanine. Donc هاد l'allèle هذا qui est codé pour la synthèse ديال ces bras ديال des pigments سميتهم دابا phéomélanine وهما اللي كيعطيو la couleur rouge-jaune. Le document 1 présente une partie du brin non transcrit de l'allèle normale chez la caille japonaise. Donc, comme la séquence des nucléotides. Donc, هنا دايما ردوا البال. شنو قال لك هنايا؟ Partie du brin non transcrit. شنو كنقصدوا non transcrit? Transcrit, c'est-à-dire غيتم فيه le phénomène de la transcription. شنو هو الفينومين de la transcription؟ هو ان لا دي ان كنجبدو منه لايغان ميساجي. مادام هذا قال لك لو بران نون ترانسكري يعني ماشي هذا اللي غتجبد منه لايغان ميساجي باردون. يعني خصني نخرج لايغان لا دي ان ترانسكري. دونك هذا سي ان ا دي ان خصني نخرج منه بعدا لا دي ان ترانسكري وعاد نخرج منه لايغان ميساجي. Alors, السؤال الأول, en utilisant le tableau du code génétique, le WAHADA, donner le brin d'ARN messager et la séquence d'acides aminés, donc l'ARN ou l'acide aminé, correspondant à la partie de l'allèle codant la synthèse du pigment de mélanine du triplet 225 au triplet 234. Attaque, même 225 حتى 234 ما تدخلش في 235. دونك تعطينا l'ARN messager من هنا حتى 234 وتعطينا les acides aminés. alors هنايا حاجه اخرى اللي غنبغي نركز عليها دابا في هذا l'exercice راه قال لك donner le brin d'ARN et la séquence d'acides aminés. la plupart ديال les exercices كيقول لك نيشان donner la séquence d'acides aminés. في الامتحان ما تجيش وتعطيه نيشان لا سيكونس داسيد اميني. ضروري في ورقه التحرير ديالك تكتب له لايغين ميساجير عليها النقطه ديالها وعاد ترجع سطر وتخرج لي زاسيد اميني. دونك اجي نخرجوا هذا جو بونس بلي اكثريه غيكون كيعرف يصاوب هاد لو سورت دو كيسيون ولكن كيبقى دائما عندنا كاينين دي كا اللي ما تيكونش ضابط هاد الامور. دونك نخدموا حنايا ما خسرنا والو. نخدموا لي زيكزارسيس الاولين غنبقى نتعطل شي شويه في هاد الشيء كيفاش نخرج لا غير ميساجي اي لا بروتيين ومن بعد نبقى ندوز عليها دوزه خفيفه. دونك هنا غادي نصاوب لايغين ميساجي ونخرج من لايغين ميساجي نخرج منه الA دي ان. غير هو هنايا اشنو قال لك بلي هاد لو بران سي لو بران نون ترانسكري. من تيعطيك لو بران نون ترانسكري انت باش تفهمني بعدا مزيان هذا بران دا دي ان. دابا حنا لا دي ان كنعرفوا بلي اللي فيه دو بران لو بران 3 بريم 5 بريم ولو بران 5 بريم 3 بريم. الا كان عندي هنا ا سي مثلا تي هنا يكون عندي تي جي ا. داكوغ متفقين معايا في هادشي. الوغ دابا لو بران ترانسكري c'est-à-dire من كيجي دابا l'enzyme ARN polymérase وكيبغي يصاوب l'ARN messager. قلنا l'ARN polymérase il travaille هاد l'enzyme il travaille dans le sens 3 prime 5 prime. دونك غادي يجي هنا وغيبدا يصاوب l'ARN messager. A يحولها ل U C يحولها ل G etc. فهاد لو بران هذا كنسميه لو بران ترانسكري وهذا اللي ما تيقربش ليه وما كنجبدش منه لا ان ميساج ما كيقربش منه الانزيم ان بوليميراز هو اللي كنسميه لو بران نون ترانسكري. دونك هما شنو عطاوك هذا عطاوك لو بران نون ترانسكري. انت خاصك دابا تصاوب لو بران ترانسكري
عاد تقدر تخرج منه لايغين ميساجي. كيفاش كنصاوب لو بغان ترانسكري؟ هذا هو لو بغان نون ترانسكري. لو بغان ترانسكري هو المقابل له. شنو عندي هنا تي غادي ندير قبلتو هنا عندي جي ندير قبلتو سي ايتترا، فكندير لو بغان اللي غيكون مقابل لهذا، وعاد ديك الساعه غنصاوب لايغين ميساجي. دونك هنايا غادي نمشي لهنا عندي سي ا جي. دونك هنايا في الامتحان سوا في ورقه التحرير ديالك تكتب لهم ها لو بغان ترانسكري ولايغين ميساجي، سينو ماشي مشكل تعطي نيشان لايغين ميساجي، ماشي بالضروره تكتب لهم لو بغان نون ترانسكري. دونك حنا غنخرجوا لو بغان نون ترانسكري. عندي سي ا جي، شنو غيكون المقابل ديالو؟ غيكون جي مقابل ديال ا تي. انا ما كنصاوبش دابا لايغين ميساجي، كنصاوب المقابل، كنصاوب لو بغان ترانسكري. دونك جي تي سي. هنا غتكون عندي جي جي جي، ثم عندي بالنسبه ل 227 عندي تي جي جي، هذه غتكون عندي تي ا جي. بالنسبه ل 229 غتكون عندي ا، شوف كتبان ا تي جي. نكمل 230 غتكون عندي جي سي جي. 231 غتكون عندي تي جي جي. 232 دونك نتوما من الاحسن تكتبوا كلشي في سطر واحد، انا هنايا ما كفاتنيش. دونك وصلنا ل 232 غتكون عندي تي سي جي تي سي جي. 233 عندنا ا جي سي، دونك غتكون عندي تي سي جي. واخيرا حيت قالوا لنا نحبسوا حد 234 عندي هنا سي تي جي، دونك غتكون عندي جي ا سي جي ا سي. داكور، دونك نتاكد ا جي سي تي سي جي. فوالا، دونك هذا سي لو بغان نون ترانسكري. دابا هاد لو بغان نون ترانسكري عاد غنخرج منه لايغين ميساجي. دونك انا باش ما تكونش الفيديو طويله غادي نعطي غير مثال ديال 3 ولا 4 ديال لي تريبلي. دونك كل 3 كنسميو ان تريبلي، وما تبقى كنخدمو بنفس الطريقه. الوغ دابا في ورقه الامتحان ديالك قلنا هذا سي ماشي بالضروره تكتبوا لو بغان اللي خرجنا دابا اللي هو لو بغان ترانسكري. كتجي الورقه ديالك كدير ايغين ميساجي وكتبدا تكتب لايغين ميساجي ديالك. دونك عندنا هنايا بالنسبه لاول واحد عندنا جي تي سي، سيتادير غتكون عندنا سي قبالت جي كيكون عندي سي، قبالت تي كتكون عندي ا، وقبالت سي كتكون عندي جي. جي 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 معناتها قبالت جي ديما كتكون سي. عندي هنايا تي جي جي، دونك قبالت تي كتكون ا، قبالت جي كتكون سي، دونك عاوتاني نفس قبالت جي عاوتاني غتكون سي. نكمل تي ا جي، دونك غتكون عندي ا يو سي. ا تي جي قبالت ا عندي يو، قبالت تي كتكون عندي ا، قبالت جي كتكون عندي سي. عندنا هنايا جي سي جي، دونك غادي نكمل لان غادي نحتاجو باش نخدمو نعرفو لي ميوتاسيون اللي غيكونوا طراولنا. دونك انا وصلت يو ا سي. دونك هنايا قبالت جي كتكون سي، جي قبالت هنايا كتكون عندي سي. تي جي جي معناتها تكون عندي ا سي سي. تي سي جي دونك غتكون عندنا ا جي سي. تي سي جي نفس الشيء ا جي سي. قبالت جي كتكون عندي سي، قبالت ا كتكون عندي يو، وقبالت سي كتكون عندي جي. دونك هذا هو لايغين ميساجي اللي غادي يكون عندنا. دابا عاد عاوتاني كنرجع للسطر وكنكتب لا سيكونس داسيد اميني. هكا كنجاوب في الامتحان ايغين ميساجي كنكتبو نرجع للسطر سيكونس داسيد اميني، وغادي نستعين بالجدول ديالي. دونك الجدول راني ديجا موريه في يوتيوب كيفاش نعرف كيفاش كنخدم به، مي دابا حنا اصلا غادي نعاودو نخدمو به. دونك شنو هو عندنا اول تريبلي، دونك كل 3 كنسميوه تريبلي. عندي سي ا جي، دونك سي ا جي سي هو لو بروميير نيوكليوتيد هو سي. دونك هنايا هذا هو فين غنلقى داكشي ديالي سي ا جي. ا هو النيوكليوتيد الثاني، دونك شنو كنقول هنايا هاد لا كولون اللي غنخدم فيها سي ا. دونك هذه هي لا كولون اللي غنخدم فيها، وكتمشي تقلب في التقاطع لانترسيكسيون ديال لي دو كولون ديالك. هاد المربع هنا فين تلقى سي ا جي. دونك ملي تجي لهنايا كتقلب كتلقى سي ا جي اللي هو جي ال ان. دونك غادي نجي لهنا وغادي نكتب
جي ال ان. نمشي نقلب على سي سي سي. دونك سي عاوتاني الحرف الاول هو سي، دونك غنخدم في هاد لا كولون. الحرف الثاني هو سي، غنخدم في هاد لا كولون. دونك النقطه الكاغي اللي متقاطعين فيه هو هذا سي سي سي، هي برولين. نديرها رضا ونكمل. عندنا ا سي سي، نمشي نقلب على ا سي سي. الحرف الاول هو ا، دونك غنخدم في هاد لا كولون. ثاني حرف هو سي، دونك غنخدم في هاد لا كولون. التقاطع بيناتهم وهذا، ها هي ا سي سي هي تي اش ار تريونين. فوالا. دونك باش ما نتعطلش بنفس الطريقه غادي نخدموا لي كاع لي تريبلي اللي عندنا. دونك هنا غتكون عندك ايزولوسين، تيروزين، ارجينين، تي اش ار تريونين، سيرين، ثم عاوتاني سيرين، واخر واحد لوسين. دونك هذه هي اللي غتكون لا سيكونس داسيد اميني ديالنا. فوالا. دونك كوم سا غنكونوا جاوبنا على لا بروميير كيسيون، لان لا بروميير كيسيون فيها فقط نخرجوا l'ARN messager et les acides aminés. دونك دائما الله يرضي عليكم هنايا بزاف هاد الامتحان اللي مشاو بزالقين مساكن ما ردوش البال بان لا دي ان او لو بغان الي نون ترانسكري. دونك ديما رد البال واش لو بغان ترانسكري او لا نون ترانسكري. نمشيو ماتنون نكملوا التمرين ديالنا. alors une mutation par délétion. شنو هي ديليسيون؟ هي حذف. دونك هما عاونوكم نورمالمون يقدروا ما يقولوش لك هاد ديليسيون، يقول لك ميوتاسيون السلام. انت خصك تعرف وراه كتحط بعض ماشي بعض المرات، بزاف المرات كتحط ملي كتكون عندك ميوتاسيون ديليسيون ما تيقولوهاش لك، تيقول لك ميوتاسيون السلام. دونك ديليسيون دو بلوزيور نيكليوتيد au niveau du gène MC1R. هاد لو جين هذا اللي حنا كندرسو conduit à l'apparition d'un allèle mutant contrôlant la synthèse du pigment phéomélanine. يعني لو جين عادي كان كيعطيني لو بيغمون سميتو او ميلانين ريسبونسابل على لا كولور نوار بغان. من كطرا فيه ميوتاسيون كيعطيني بروتيين ولا بيغمون واحد اخر سميتو فيوميلانين اللي مسؤول على ان اوتر فينوتيب، une autre couleur اللي هي jaune et orange je pense. مهم un autre phénotype. Le document 3 montre une partie du brin non transcrit عاوتاني de l'allèle mutant et la séquence des acides aminés lui correspondante. Donc عطاوكم عاوتاني l'allèle l'ADN ديال l'allèle mutant وعطاوكم اللي يخرجوا لكم نيشان les acides aminés ديالو. Alors السؤال أخير deuxièmement, déterminer l'emplacement et le nombre des nucléotides perdus par délétion qui est à l'origine de l'apparition de l'allèle mutant, puis montrer la relation caractère-gène. Donc هنا شنو عندك؟ أول حاجة l'emplacement, vous allez déterminer l'emplacement et le nombre. شوف شحال عندكم من سؤال، بقاو تسطروا على لي موكلي ديالكم باش ما تضيعوش النقيطات. الموقع فين وقعت الميوتاسيون والعدد ديال لي نيوكليوتيد اللي تحذفوا perdus par délétion qui est à l'origine de l'apparition de l'allèle mutant, puis montrer la relation caractère-gène. donc نجاوبوا على السؤال الاول بعدا l'emplacement. donc باش نعرف l'emplacement خصني ضروري ندير comparaison ما بين، شوف واش يقدر يبان لينا هنا. donc ما بين cet ADN et l'ADN العادي. ديما كندير comparaison ما بين l'ADN normal او لو بغا نورمال مع لو بغا موتي، كنبقى غادي دقه دقه. donc alors نبداو. عندنا سي ا جي، ملي كنمشي لهنايا عندي سي ا جي. دونك ما حدث لينا حتى شي تغيير، ما مشى لينا حتى شي حاجه. غنكمل. شنو عندي هنايا؟ عندي سي سي سي، كنجي هنا عندي سي سي سي. دونك باقي ما بانش ليا الميوتاسيون. ا سي سي غنرجع هنايا عاوتاني عندي ا سي سي انكور مازال ما وصلناش لموقع د الميوتاسيون، كلشي الامور دابا غادا عاديه. هنا عندي ا تي سي في 228، كنمشي ل 228 اش كيبان ليا؟ جي سي ا. دونك هنايا كالكو شوز كي كلوش، كاين عندي شي ميوتاسيون. دونك هنايا عندي ا تي سي، مي كنمشي نشوف هنا كتبان لي عندي جي سي ا. هنا عاونوكم قالوا لكم باللي راه ديليسيون. انا دابا غادي نوريكم ما قالش لك عندك ديليسيون باش لا تحطيتي في هذا لوكا تعرف تسلك راسك. ما قالوش لك راه عندك ديليسيون، قال لك كاين ميوتاسيون السلام.
دونك هنايا باش ما توقعوش في الغلط اللي كيطيحوا فيه التلاميذ بزاف. انا دابا تنقلب على الميوتاسيون فين جات، وصلت ل 228 كتبان لي عندي هنا ا تي سي. كنجي هنا تلقى جي سي اش. كيقول لنا التلميذ تيقول لنا عندنا لا سوبستيتيوشن الاستبدال ديال ا باغ جي ديال تي اللي عندنا هنايا par C, substitution ديال C par A و تيبقى substitution. alors شوف الله يرضي عليك، غادي نكمل لك جوج ديال لي تريبلي ونحبس ونشرح لك. مثال نلقى التريبلي الاول مبدل تماما كامل، لي نيوكليوتيد كلهم مبدلين. كنمشي نشوف لي موراه، كنلقى عندي تي ا سي، كنمشي ل 229 كنلقى سي سي ا. غير نوصل للدوزيام نيوكليوتيد بلا ما نحتاج نكمل. اش كيبان ليا بلي تبدلوا ليا بزاف لي نيوكليوتيد. دابا انا مع راسي كيبانوا ليا تبدلوا، ما هما الحقيقه ما تبدلوش. حنا نشوفوا شنو طرا. شي ملي كتكون عندك ميوتاسيون ديال سوبستيتيوشن سيتاتير استبدال، شي نيوكليوتيد تبدل بواحد اخر، ما كيتغيرش لك لا سيكونس ديال لي نيوكليوتيد. كيبان لك مثلا عندك هنايا ا سي سي، غتجي هنا غتلقى ا جي سي مثلا، يعني تبدلات لنا هاد السي تبدلات لنا بالجي. تقدر بعض المرات يكونوا جوج، يكون هنا ا سي سي وجي هنا تلقى مثلا ا جي جي ولا ا تي جي. المهم تبدلوا لينا جوج لي نيوكليوتيد، ولكن ملي تجي تكمل الاخرين ما تبقى كتلقاهم بقاو كيف ما هما، ما كاين حتى تغيير. هنا تقدر تقول سوبستيتيوشن. دابا سمعني مزيان، من تيبان لك باللي ابارتيغ من واحد تريبلي، ابارتيغ من واحد النيوكليوتيد بانوا لك باللي تبدلوا لك بزاف، الترتيب كله تقريبا تبدل، فعرف باللي عندك اما ديليسيون تحيد لك شي نيوكليوتيد، اما تضاف لك اديسيون، اما تزاد لينا في وسط من لادين ديالنا شي نيوكليوتيد. داكوغ. دونك هنايا دابا غنبدا نقلب. هنا دابا قالوا لي ديليسيون. شنو باش ما نبقاش انا معطل. 227 قلنا حد 227 كانت الامور مزيانه. دابا هنا عندي جي سي ا، قالوا لي راه ديليسيون. غادي انا فهمت دابا باللي هنا ابارتيغ دو 227 تحيدوا لي دي نيوكليوتيد، ومن تحيدوا لي دي نيوكليوتيد وصلت للجي سي ا. دابا غنمشي نقلب هنا فين عندي جي سي ا. يعني دابا هنا 227 كانت الامور مزيان، ابارتيغ د هنايا دونك هنا غتكون بدات ليا الميوتاسيون. هنا دابا تحذفوا ليا دي نيوكليوتيد، بقاو كيتحذفوا حتى وصلت لواحد التريبلي اللي فيه جي سي ا. دونك غتمشي تقلبوا على فين كاينه جي سي ا. دونك غتقول مشات مثلا ا تي سي، نبقى غادي دقه. دونك هنا 227 ما طرشنا فيها الخلل، من 228 فين بدا عندنا المشكل. دونك من هنا غنبدا نقلب فين غنلقى جي سي ا. غنقلب نبقى غادي غتبان لي هنا من وصلت ل 230 شنو ولات عندي سي جي سي، ولكن الا كحلت شي شويه غتبان لي عندي جي سي ا. غادي نشوف دونك الا كان مثلا تحذفوا لي هادو ياك، بقيت غادي حتى بانت ليا جي سي ا. دابا بانت ليا جي سي ا، الا كانت بصح هادشي اللي تحذف دونك من تحذف كيوليو دابا هادو دي تريبل كيعاودوا يتقادوا 3 ب3. شنو غيولي عندي هنايا جي سي ا؟ شنو مورا جي سي ا خصني نلقى سي سي ا. اجي نتاكد. دونك ها هي جي سي ا اللي لقينا، شنو موراها سي سي ا تماما. شنو كنكمل؟ ها هي جي سي ا سي سي ا. شنو مورا سي سي ا خصني نلقى؟ نبقى غادي 3 ب3 خصني نلقى عاوتاني جي سي ا موراها جي سي سي. اجي نشوف جي سي ا موراها جي سي سي. حنا وصلنا دابا جي سي سي، اخر حاجه تي جي ا. غنمشي نشوف افيكتيفمون عندي تي جي ا. دونك دابا هنا شنو وقع لنا؟ شنو هي الميوتاسيون اللي وقعت لنا في هاد لا دي ان؟ انه مشات لينا ا تحيدات لنا ا، ونا لا ديليسيون ديال نيوكليوتيد ا و تي و سي و تي و ا و سي و سي. من تحذفوا لينا هاد 7 ديال لي نيوكليوتيد الاخرين تقادوا تبلاصاو ولاو عاوتاني كيتقراو باغ تريبل، كيتقراو 3 ب3. دونك غادي تقرا لنا هنايا مشات لينا هاد ا، دونك يولي عندي سي سي ا باردون مشات لنا هنايا جي تولي عندي جي سي ا سي سي ا ايتترا. و افيكتيفمون هذاك الشيء اللي حصلنا عليه هنايا. دونك هنا شنو قال لك؟ بريسيزي لومبلاسمون اي لو نومبر. لومبلاسمون ديال لا ميوتاسيون. فين لومبلاسمون ديال لا ميوتاسيون؟ كيفاش كنحدد زعما باش كنبين كيفاش كنبين الموقع؟ تنقول لهم لا ميوتاسيون ديليسيون on a ou l'emplacement de la mutation de la délétion
et à partir du triplet 228 jusqu'au triplet 230 tel que يعني بحيث on a la délétion des nucléotides ATC du triplet 228 TAC du triplet 229 et le nucléotide C du triplet 230 هكا كنحدد لومبلاسمون تيقول لك حدد لومبلاسمون عطيني بالارقام يعني مشى لنا النيوكليوتيد التريبلي ATC 228 le triplet 229 et nucléotide C du triplet 230 هنا حددت لومبلاسمون et le nombre شحال من نيوكليوتيد مشى لنا دونك الا حسبتي غتلقى مشاو لينا 7 نيوكليوتيد داكوغ دونك هنايا حنا جاوبنا على لا بارتي الاولى ديال السؤال par délétion, qui est à l'origine, puis montrer la relation caractère-gène. Alors, la relation caractère-gène, اش تيقصدوا لكم بها؟ في le cours كنا شفنا باللي le gène اللي هو l'ADN il est responsable, il code pour une protéine. Et quand il va coder pour une protéine, هاد la protéine هي اللي غتعطيني le caractère. Donc par exemple هنا في المثال ديالنا le gène l'ADN عطاني واحد لا بروتين اللي هي ان بيغمون حيت الصبغات لي بيغمون اللي كيعطيونا الالوان في الحيوانات ولا في النباتات اغلبيتهم سو سون دي بروتين دونك هنايا هاد لو بيغمون هذا سي اون بروتين والبروتين عطاتك كاركتير ان داك الطوير ديالك بان لك فيه لا كولور نوار ولا لا كولور جون دونك هنايا لا دي ان عطاني بروتين والبروتين عطاتني لو كاركتير عطاتني المظهر اللي بان لينا لو فينوتيب اللي بان لينا فهذه هي العلاقه اللي كيبغيوكم تبينوها في هاد لا كيسيون هادي في الاخر كيسيون ديال مونطري لا ريلاسيون كاركتير جين كيبغيك تبين هكا دونك شنو كنهضر انا شنو غادي نقول لهم انا شنو لاحظت فاش كان عندي الادي ان نورمال ماشي موتي il a donné une protéine اللي سميتها eumélanine عطاني ان بيغمون اللي سميتها eumélanine بيغمون هنا راه سي اون بروتين هاد الاوميلانين اش من كولور عطاتني نوار بغان دونك شنو درت الادي ان باردون عطاتني بروتين عطاتني كاركتير دابا قالك بين باش عرفتي بان راه الادي ان تيعطيك البروتين والبروتين تعطيك الكاركتير عرفناها من طرات لينا الموتاسيون من طراتنا الموتاسيون شنو هي الموتاسيون يعني وقع لنا ان بروبليم او نيفو دو جين وقعتنا دي ليسيون au niveau du gène donc من تبدل لينا لو جين طرات لنا une mutation donc le gène l'allèle il a changé l'ADN il a changé كون ما كانش علاقه ما بين l'ADN والبروتين والكاركتير الا تبدل ADN ما غتبدلكش بروتين حيت ما غتكونش علاقه بيناتهم ولكن انا لاحظت في ليكزيرسيس باللي اون فوا طرات لنا موتاسيون في l'ADN c'est-à-dire on a un changement de l'ADN automatiquement la protéine a changé comment ça elle a changé هذاك le changement داك la délétion ديال les nucléotides il a entraîné l'obtention d'une protéine d'une nouvelle protéine ما كتشبهش les acides aminés اللي خرجنا قبيله لاحظوا معايا لي زاسيد اميني اللي خرجنا قبيله شنو كان عندي ما نهضرش على الثلاثه الاولين حيت لي 3 تريبلي ما كانش فيهم مشكل من بعد عندي ايزولوسين تيروزين ارجينين انا شنو كنلاحظ عندي هنايا من بعد نحيدو هذوك الثلاثه الاولين عندي جي ال ان برو تي اش ار الانين دونك كتلاحظوا باللي ما عندناش لي ميم نوكليو لي ميم اسيد اميني مادام كنقول لك ما عنديش لي ميم اسيد اميني هاد لي اسيد اميني سي كوا l'ensemble des acides aminés c'est une protéine la protéine راه هي une chaîne de plusieurs acides aminés donc شنو كنلاحظ هنايا un changement au niveau de l'ADN au changement à cause bien sûr de la mutation a entraîné un changement au niveau de la protéine et au lieu d'avoir le pigment eumélanine ولا عندي البيغمون سميتو فيوميلانين تبدلات لك البروتين دونك داكشي اش بدلنا حتى السميه وهذيك البروتين من تبدلات اش من كولور دابا الفيوميلانين كتعطيني روج جون دونك تبدل لينا الكاركتير هذا هو لا ريلاسيون اللي كيبغيكم تبينوها ان شونجمون au niveau de l'ADN la mutation qu'a subi l'ADN a entraîné un changement au niveau des acides aminés ce qui a entraîné l'apparition
d'un nouveau pigment qui est le phéomélanine, qui donne un nouveau caractère qui est rouge jaune ou la plumage tacheté rouge jaune. C'est tout. كتبين هاد الشيء هو اللي خاصك تعطيه يعني في هاد لا ريبونس. تقول لنا فين طرا المشكل في الدي ان. on a une mutation كتحدد اش من mutation de délétion etc. au niveau de l'ADN, mais ما ادى il a entraîné un changement au niveau ديال les acides aminés, يعني au niveau de la protéine, ولا عندي protéine جديد un pigment جديد اللي هو الفيوميلانين, puis هادشي كامل a entraîné le changement du caractère, le changement du phénotype plutôt, le changement du phénotype. هذا هو la relation اللي غيبغيكم تبينوها.